खलीफा सैयदना आला हजरत मखदूम अहले सुन्नत कुतुब वक्त शेखुल उलमा अरब अल्लामा अल-हाजी शाह ज़ियाउद्दीन साहब क़िबला महाजर मदनी दामद ज़िल्लुहुल आली अपनी ज़बान पहले तर्जुमान से जलसे की इख्तितामिया दुआ फरमाते हुए اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ونبينا مثلا محمد من نور الذات سيدنا محمد من نور الذات سيدنا محمد من نور الذات جاري سره في سائره آثار الأسماء والصفات وعلى آله وصحبه وابنه محبوبك والصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وابنه محبوبك والصلاة وسلم تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك يا ربنا أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير وعلى آله وصحبه وابنه محبوبك صلاة وسلم تسليما اللهم يا ربنا خذ هذه العقبة وأغض هذه الأخرى ونقصنا حسن الموصول وقنا سوء المقدور وارزقنا حسن الطلب واقنا سوء المنقلب بجاه حبيبك الأعظم سيد العجم والعرب صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم حجتي وحجتي فاقتي ووسيلتي انقطع وحيدتي ولا سمادي عدم اصطيادي وتنجي عجزي وحبيبك الأعظم سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم شفيعي في يومه ولدي إلهي كثرة من بحار جودك تغرينا وغوة من سيار عصرك تسقينا رب هب لي ما لا ينقصك واغفر لي ما لا يضرك يا رب يا كافي يا رب يا كافي يا رب يا كافي إن ربي سميع قريب مجيب إن ربي سميع قريب مجيب إن ربي سميع قريب مجيب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا ببركة النبي الأكرم صلى الله تعالى عليه وسلم وبحرمة سورة الفاتحة بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وقاصد رزقه سيدنا ومولانا وولينا نصرنا محمد وآله وصحبه وابنه محبوبك والصلاة المبدلية سيدنا عبد القادر المحي الدين وجميع الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله محمد رسول الله